السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا فيه اول بارتي في لي بروفيزيون. فلي بروفيزيون غادي نشوفوا الاولى دي نوسيون. لي بروفيزيون correspond à des charges probables qu'une entreprise aura à supporter dans un avenir plus ou moins proche. Le montant estimable mais non connu définitivement. شنو هي؟ نمثلوا انت عندك واحد الكليون وكياخذ عليك اكريدي. نمثلوا كيكون عندك واحد التوقع ديال انه ما غاديش يخلصك. الوغ ملي ما غاديش يخلصك غادي يكون عندك واحد البيرت كيما نقولوا، وديك البيرت راها شارج بالنسبه لك، راه واحد لي شارج. الوغ حنا عندنا واحد البرانسيپ دو بريدونس، ها هو برانسيپ دو بريدونس. الا كانت واحد لو شارج واخا بروبابل كتكونطابيليزا لي شارج بروبابل، خصك دير لهم واحد كونطابيليزاسيون. بصح لي برودوي بروبابل ما كدير لهمش الاخر، لي برودوي حتى يكونوا ديفينيتيف عاد دير لهم الاخر الكونطابيليزاسيون. يعني داكشي علاش غادي نديرو عندنا واحد الشارج بروبابل الوغ خصنا نديرو الكونطابيليزاسيون. الاخر غادي نشوفوا لي تيب دي بروفيزيون. عندنا 3 تيب. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون، عندنا ديبريسياسيون تاع لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون اللي ما كتطبقش عليهم لامورتيسمون، بحال التيغان الا شريتو اليوم في لامورتيسمون حنا شنو كنتوقعوا؟ الخساره، كنبقاو نديروا الخساره كل عام شحال تخسر الاخر. ولكن التيران الا شريتو اليوم وجلست واحد 10 سنين راه كتزيد القيمه ديالو ماشي كتنقص، من غير دوك اللي كيكونوا بحال تاع اللي فيهم شي احجار كريمه ولا شي بترول، داكشي هذوك هما اللي كينقصوا. المهم التيران كناخذوا فيه بروفيزيون. فون كوميرسيال بخي بلي دو 12 موا، تيتر دو بارتيسيباسيون، وكاين دوطخ شوز. كاين دوزيام تيب هو بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي ستوك. لي ستوك الاخر انت عندك واحد ستوك بحال واحد الاخر ستوك دايرو، يقدر تصرا شي مشكل فيه، يقدر كما نقولوا كرات ما يقيسهم الماء، يقدر شي حاجه تخسر فيه، يعني كتاخذ واحد البروفيزيون تاع الخساره. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون كيف قلنا الكليون يقدر يصرا تاع شي كليون تبقى التوقع ديال انه ما غاديش يخلصك، واحد بروبابيليتي، واحد بروفيزيون تاع انه هذا الكليون ما غاديش يخلصني. ولا تي في بي دوك لي تيتر دو تيتر فالور دو بلاسمون يقدروا يزيدوا القيمه ديالهم كما يقدروا ينقصوا القيمه ديالهم، يعني كتاخذ واحد البروفيزيون. غادي نشوفوا الاخر كاين في الدوتاسيون ديكسبلواتاسيون ونتاع الفينونسيير، هادو لي زيليمون ديكسبلواتاسيون ولي زومبيليزاسيون فينونسيير والنون كورون. غادي نشوفوا الكونطابيليزاسيون ديالهم وكل وحده كي كنديروا لها. حنا غادي نشوفوا لو كا ديال كونستاتاسيون دو لا دوتاسيون، المره الاولى اللي غادي دير لهم دوتاسيون. بالنسبه الى كانت دوتاسيون ديكسبلواتاسيون شنو كدير؟ كديبيتي لو كونت 619 وكيكون معاه شي رقم، يعني في البلان كونطابل الا جيت تشوف 619، نشوف بلان كونطابل هنايا فرا 619 الى هاني خرجت فيها نيشان، هاي 619 كاين دوتاسيون ديكسبلواتاسيون. وغادي تشوف نتاع لي زيليمون اللي عطاوه لك، بحال مثلو قال لك سير تيغان هاي دوتاسيون ديكسبلواتاسيون زامورتيسمون دي تيغان، ولا كانت بروفيزيون كدير لها دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. هادي بالنسبه لامورتيسمون من الفوق، وهنايا بالنسبه لي بروفيزيون كتشوف واش بروفيزيون بور ريسك شارج، واش بروفيزيون نتاع لي ستوك، واش نتاع لاكتيف سيركيلون، كتشوف ديال من وكدير الكونت ديالها. يعني انا عطيتك غير هذا الاخر، غير هذا الكونت تاع 619 وانت كتزيد داك الرقم ديالو على حسب اللي عطاوه لك، ليليمون اللي عطاوه لك. الا كانت دوتاسيون فينونسيير شي اليمون فينونسيير بحال تي في بي ولا تي بي ولا شي اليمون فينونسيير كيكون 639 وكيكون مع شي. كنشوفوا عاوتاني كاين دوتاسيون نون كورون كاين 659. الا مشيت تشوف دوتاسيون نون كورون غادي تلقى تما في البروفيزيون، هذه راه يعني الاخر هنا 659. الا جيت هنا في النون كورون غادي تلقاها هو 659 ولكن فيه دي زيليمون تاع لامورتيسمون تاع البروفيزيون. انت دابا راك كتخدم في البروفيزيون غادي تشوف لي ليمون اللي عطاوه لك تاع البروفيزيون، هاي بحال دوتاسيون نون كورون، بروفيزيون بور ديبريسياسيون، واش تاع لاكتيف ايموبيليزي ولا نتاع لاكتيف سيركيلون، وكتدير الكونت ديالها. صافي كملنا. هادو هما اللي كدير، واحد فيهم اللي كديره في الديبي وفي الكريدي كتمشي تشوف الا كانت بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون، الا قال بحال البروفيزيون على شي تيغان، التيغان ايموبيليزاسيون يعني هادي تكون تاع لا كلاس 2. الا قال لك بحال مثلو هنايا نتاع لاكتيف سيركيلون، الا قال لك بروفيزيون تاع بحال نتاع كليون في لا كلاس 3 اليمون سيركيلون، غادي نديرو هنايا كانت ديال تريزوري غادي نديرو 59 وداك الكونت اللي قدامها لي نيميرو اللي قدامها. هادي في لو كان تاع الكونستاتاسيون دو دوتاسيون، يعني في النهار اللي كدير لها البروفيزيون، هذه هي الكريتي اللي كديرهم. نمثلوا انه ديك البروفيزيون بغيت تقلعها تانيليها ولا بغات نقصت، بحال مثل واحد البروفيزيون انت درت بحال واحد الكليون ما غاديش يرد لك 100,000، وفاش ضربت واحد اليامات
وليت درت واحد البروفيزيون ولقيت بلي ما هادشي رد لك غير 50,000. الوغ حنا شنو كنديرو جديده موال القديمه غادي تخرج لك بلو موا. فاش كتخرج لك بلو موا يعني راها غوبريز، يعني خصك تنقص. كدير شنو؟ هاد الكونت اللي كنت دايره في الكريدي هادو كاملين واحد فيهم كتخطا اللي على حساب ليليمون اللي عطاوه لك، كديرهم في الديبي باش نديرو كونتر باساسيون. كتعكسه باش كنديرو كونتر باساسيون. وهنايا كنديرو الغوبريز حتى هما نفس الحاجه. هنا كان 619، هنايا مادام راه برودوي فاش كتكون غوبريز راه بحال شي برودوي بحال شي ربح كيما نقولوا. 719 هنا 619 719 هنايا 639 هنا 739 هنا 659 759 وهي في الاخر كدير غوبريز سيغ بروفيزيون ولا انيلاسيون دو لا بروفيزيون. وهنايا كدير كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. هادو هما لي زيكريتير لي اون جينيرال، انا عطيت اون جينيرال كاع لي كونت اللي الاخر. وهنايا كيبقى لك تزيد قدامهم داك النيميرو نتاع الكونت اللي غادي تخدمه. هادشي اللي كاين في البروفيزيون في الاخر. وفي فيديو جاي ان شاء الله غادي نخدموا الاول كا هي نتاع لي ستوك.